السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله يا ربي تكونوا هانين يا رب. اليوم جيتكم بموديل تاع les mèches، وعندنا un mélange هايل وناجح بزاف بزاف. تبعوني اخر فيديو وتشوفوا معايا هذا ال mélange. اول شيء درنا لها la couleur parce que جات بيه فيه le rouge، جات جا مخلط، c'est pour ça درنا لها couleur في le blond مع 30 volumes وغسلناه، درنا لها le brushing. دركا راح نديرو ال mélange تاعنا تاع les mèches. عندنا هاد la marque تاع Clariston، وهي من داخل البنات c'est une pâte ماهيش بودر. عندنا l'oxydant تاعها يجي هكا في le violet anti-jaune، يساعدنا بزاف البنات باش ينحي لنا le jaune. راهو في ال violet. نديرو deux doses تاع l'oxydant، وانا البنات toujours نحب نبدا ب l'oxydant باش هكا la poudre ما تقعدش حاصلت لي في le bol. هنايا درنا deux doses، هذه هي la dose اللي toujours نهضر لكم عليها ونكيل بها. هذه هي المغرف. ولا هنايا هذه c'est une pâte ماهيش بودر. هذه البنات تاع la marque Clariston تلقاوها من داخل، شوفوا معايا ماشي بودر، وتكيليها normal. هي تاني تكيلي بنفس هذاك الكيل، ديري مغرف من هاد la pâte هكا البنات. هذه تاني ننصحكم بها، مليحة عجبتني، وشوا ما ديريش بها الشعر كيعود abîmé. هذه تاني البنات تحطوها في بالكم، شعر كيعود abîmé ما شوية قوية قوية عليه، تقدر تضرو. كيعود فيه شعر déjà les mèches وشوية ال fourchées ما تساعدوش. بصح كيعود شعر naturel normal، كيعود شعر مليح l'état تاعو مليحة normal، نقدر نخدم بها عادي، parce que هي قوية وشوية كي تعودي ما تعرفيش l'astuce تاعها شوية تعبك، parce que هي تسخن ومن بعد كي تسخن في الراس قادرة تحرقهولك facilement. على هذه البنات انا نخدم بها غير كي يعود الشعر هكا نشوفو باللي مليح ماهوش تعبان، شعر naturel. C'est pour ça نعتها لكم اليوم باش تعودوا تعرفوها، باه كي تعودوا تشوفوها تتباع تفهموها وتفهموا كيفاش تخدموا بها. كي يعود شعرك تعبان c'est pas la peine. وشوا هي مليحة مليحة، يعني كي يعود الشعر vraiment naturel ولا راهي مليحة، طلع ليه ليه وشيه تطلع حتى 7 tons، ما تطلعش 9 tons، وشوا تبقاي معاها بشوية بشوية حتى توصلي le ton اللي راكي حابته نتيا، الدرجة اللي راكي حابتها. ونخلطوها très très bien كيما راكم تشوفوا، ونحركوها toujours les produits تاعنا نحركوهم مليح ونخلطوهم باش يتجانسوا مع بعضهم. ومن بعد bien sûr نكونوا خرجنا les reflets تاعنا ونروحو نابليكيوهم فوق les mèches فوق ال bonnet. سواء تحبي ديري بها بالياج ولا ديري بها les mèches normal عادي، تخدمي بها normal كيما les produits الاخرين les poudres. كي تحطيها في l'oxydant voilà راكم تشوفوا تتخلط عادي كيما ال normal poudre. وفي الحالة هذه استعملنا هذا ال bonnet تاع Glam Look. على بالكم البنات راهو خادمينو النقب تاعو بعاد شوية ماهمش قراب، comme شعرها ماهوش vraiment gâté راهو خفيف شوية. سما انتي كي يعود شعر خفيف ما ديريش bonnet فيه نقب بزاف، ديري bonnet فيه نقب غير بعاد كيما هذا باه ما يخرجولكش بزاف وما يوليش شعرك chargé. بصح وحده كي تعود شعرها gâté normal ديري bonnet فيه نقب بزاف باش يعودوا يبانوا، parce que تروحي ديري واحد فيه نقب غير شوية وشعرك gâté يخرجوا لك حوايج رقيقه وخفاف وهكا ما يبانوش، يتخلطوا في شعرك يوليو ما يبانوش، تولي on dirait pas درتي. سما كل وحده والحالة تاعها. هنايا خليناهم يطلعوا شوية ومن بعد نزيدو نطلعوا عليهم كل ربع ساعة نطلعوا عليه، ما نخليوهش يطلع وحده، لازم à chaque fois تطلي. Voilà كما تشوفوا نشوفوه هنايا البنات راهو بدا يطلع لنا، راهو في ال sept، وحنايا راح نطلعوه بربي ان شاء الله حتى ال neuf، سما ما بقاش بزاف. وبعد ربع ساعة زدنا طلينا عليه البنات راهم دركا في ال huit، من ال sept طلع لنا لل huit. يسمى هنايا تخليوهش البنات يطلع وحده، ما تطلوش عليه وما تعسوهش، لازم toujours تعسو الشعرة كما قلت لكم. وهذا ال produit راهو يطلع ليه ليه، سما كون تغفلي عليه راكي رايحة تلقايه طلع وغلبك. وهنا نروحو نشوفو الشعرة très très bien ونزيدو نابليكي ونشوفو نحركو مليح، نقيسو البلايص اللي بالك مازالو ما تقاسوش باه كي يطلع لي كامل كيف كيف. Voilà وهنايا البنات راح نزيدو نغطيوه ونزيد نخليه يطلع حتى يولي لي صافي ما فيه لا jaune banane لا حتى reflet باشع. ومن بعد كي طلع لنا البنات وصل لي لل neuf وعاد صافي، درنا له patine le 12 اشقر عظيم بلاتين طبيعي un blond extra platine naturel. مع 20 volumes، c'est tout. هذا واش درنا، وتبعوا معايا النتيجة البنات وان شاء الله تعجبكم. بعد ما غسلنا لها درنا لها ال brushing، يعني جاتها couleur روعه وعجبتها vraiment بزاف. ان شاء الله تكون نتوما تاني عجبتكم البنات. تبعوا معايا دركا ال mélange اللي جبته لكم. هنايا عندي هذه السلبه البنات، كي يعود شعرك naturel تخرج لك la couleur هذه روعه، ولا كان شعرك مش naturel ديري un blond le 7، ديري 7 مع 30 volumes وخلي la racine 10 دقائق وديري la racine. Bon، حنا رايحين ندير ال mélange انا تاعي، حندير غير حاجة قليله parce que مسلبات برك، مش حاجة كبيرة. نتوما واش ديروا؟ ديري كيله oxydant مع كيله blondeur، هذه هي الكيله اللي راح ديريها نتيا باش تخدميها فوق شعرك، parce que ماش راح نطلعوه بزاف، راح نطلعوه حتى لل 7 باش هكا تخرج لي هاد la couleur هايلة. البنات تبعوني parce que الدرس تاع البارح اللي درناه في دائرة الالوان راح نحكي عليه باه تزيدوا تفهموني خير. جبت لكم بالمثال باش تفهميني، parce que بزاف قالوا لي ديري لنا بال mélange. لهنا راح ندير لكم هذا ال mélange باش نكمل لكم هذوك الدروس تاع دائرة الالوان وتاع الالوان، كيفاش تقرايهم وكيفاش تطلعيهم بدون سحب وكيفاش تخرجي les couleurs. هنايا البنات خرجت لها quelques reflets، درت لها tricotage، ومن بعد ولينا صبغنا هذوك الشعرات اللي نحيتهم. On dirait درتيهم فوق ال bonnet ولا درتي بالالومنيوم عادي، سما المهم tricotage درنا سلبات. كاينين البنات معانا قالوا لي الفيديو اللي فات كاين حوايج ما فهمناهمش، وكاينين اللي قالوا لي حنا فهمنا وشوا ديري لنا بال mélange، ديري لنا كيما نقولوها مثال قدامنا باش نعودوا نفهموا دائرة الالوان ونفهموا الالوان ونفهموا كيفاه نميلونجيو. دركا البنات احنا نروحوا غير بشويه، حنا رايحين نمد لكم اليوم mélange وتشوفي السحب كيفاش رايحة نطلعو، باللي مش لازم نطلع بزاف باش نخرج بلون باهي، حنطلع غير حتى ل7 8 درجات ونخرج بلون روعه. في الفيديو السابق هضرت على الالوان الطبيعية والالوان اللي وراء الفاصلة. كي نعطي لك مثال قدامك وتشوفيه تفهمي وش هو الدور تاع الالوان اللي وراء الفاصلة. هذه كي تعود 3 وش هو الفايدة تاعها، 4 وش هو الفايدة تاعها، 1 وش هو الفايدة تاعها، باش هكا تفهموني وش حكيت لكم في الفيديو السابق. سما كل ما ندير لكم فيديو ندير لكم عليه وراه بعدا وراه فيديو واحد اخر تطبيقي باش تفهمي هذاك الفيديو الاول واش كنت انا نهضر في النظري. وهنا نغطيو شعرنا ونخليوه يقعد ساعه. بالطبع البنات مش راح تخليه انت ساعة complète، ما تطليش عليه. وهنا البنات كي طلعت هذه السلبه تاعي وراهي في الدرجة 7، علاه؟ parce que راهي فيها اصفر orange. البنات الفيديو القادم ان شاء الله راح نطلق لكم لهذا الموضوع، كيفاش تقراي السحب، تقرايه لكان تشوفيه لكان 6 لكان 7 لكان 9. هنايا مهم جدا. هنا راح ندير لكم 9 3 9 3 un blond très clair doré. على هنا خيرت هذا doré، قلت لكم بلي 3 راهو doré وال 9 راهو un blond très clair مع 20 volumes. البنات bien sûr على بالكم بلي ال patine نديروه 20 volumes. الفيديو السابق البنات على بالكم بلي 3 هو doré، سما هادوك الارقام اللي ورا الفاصلة توليو كي تحفظوهم ولا تحطوهم قدامكم تفهموهم وشي هما. انا لهنا خيرت هاد la couleur، حبيت هذاك ال doré، حبيت la couleur هادي تاعي ما تجينيش في الاصفر هذاك اللي يجي قاوي، حبتها تجيني في ال doré. وحده par exemple حابة حاجة في ال miel، حبتها في par exemple في الكراميل، تخير toujours ال doré اللي ورا الفاصله، سما 3 اللي ورا الفاصله. على هذه خيرت لكم اليوم سحب ما يكونش طالع بزاف، حبستو غير في ال 7 ودرت لكم la couleur في ال doré. علاه؟ parce que على قد ما تطلعي في الدرجة على قد ما تكون السحب تاعك كلاغ، على قد ما يصلحوا لك les couleurs claires كيما 10 11 12، هادو هما اللي يصلحوا لك فوق السحب اللي يكون طالع بزاف. وقلت لكم البنات في الفيديو اللي فات، كي تقولي نطلع هي تروحي لل clair وكي تهبطي تروحي لل foncé. هنايا déjà البنات كي déjà نحكيو هكا راهو مفهوم بربي ان شاء الله. سمعنا لهنايا donc مانيش حابة نطلع في السحب تاعي، حبست في ال 7، سما نروح نخدم les couleurs اللي يكونوا فيهم ال doré، ال miel، caramel. هذه هي البنات لحد الان بربي ان شاء الله يعني واضح. واللي ما فهمتش حاجة comme d'habitude تروح لي les commentaires تكتب لي قال voilà نجوا ما فهمتش هذيك الحكاية اللي قاعدة تهضري فيها، انا مش مشكل نزيد نبسط، parce que بزاف اللي بعثوا لي les commentaires la fois passée. قالوا لي باللي ما فهمناش كيفاش نديروا les couleurs، ال mélange، السحب، كيفاش نعرفوا وقتاش نحبسوا وقتاش نزيد نكمل نطلع. Bon البنات، كل مرة ندير لكم حاجه، ندير لكم mélange كيما هكذا باش نزيد نفهمكم خير، نعت لكم الدرجة اللي تحبسوا فيها وكيفاش تعودي تقرايها، تسمى كي تشوفيها وحدك تقرايها. ان شاء الله البنات الشرح تاعي مفهوم، وان شاء الله يا ربي ما تبخلوش عليا ب les j'aime، les commentaires تاعكم الشابين اللي راني toujours راني تمدوا لي طاقة ايجابية وتمدوا لي moral مليح باش نزيد نمد لكم toujours حاجة مليحه. وان شاء الله عجبتكم النتيجة النهائيه، واي وحده دير la couleur هذه فوق شعرها تخرج لها روعه، سواء سمرة ولا خمريه تخرج لها روعه البنات. و même البيضة مش كيما هضرتش على البيضه، سما ما تخرجش عليها البيضه، يخرج عليها كل شيء. بصحتكم البنات اللي درتو هذه la couleur وفهمتوني واش راني نهضر، والى الملتقى ان شاء الله.